Bonsoir les amis, salam alaikum, j'espère que vous allez bien, لاباس عليكم بخير كلشي مزيان. اليوم اختارينا واحد لو تيم لي ان سبيسيال اللي هو التوتر النفسي والمضاعفات ديالو على اعضاء الجسم. الوغ ما كاينش شي واحد اللي معصوم من التوتر ولا القلق ولا الخوف في الحياة اليومية ديالنا. اي واحد عنده مشاكل، اي واحد عنده كيمر واحد المرحله ديال لو ستريس ديال العصب، كبير صغير، لي زيكزامان، مشاكل حياه، صحه، العائله. دونك اي واحد عنده مشاكل، ما كاينش شي واحد اللي معصوم من المشاكل في الحياه. دونك ولكن الفو كري واحد لو سيركل، الفو فيغ افيك، الواحد خاصو ينسى، خاصو يفكر في الذات ديالو، يفكر في العواقب والمضاعفات ديال التوتر النفسي. دونك الواحد كيحاول كتقول الحياة تستمر، الحياة تستمر، هذه سنة الحياة، كاين مشاكل، كاين دي هو، كاين دي با. دونك كيفو فيغ اتونسيون صافي. اليوم لو تيم اللي اختارينا هو التوتر والمضاعفات ديالو. هادشي ابار كوتي بسيشيك، نقدروا جينا نهضروا على المضاعفات على اعضاء الجسم. دونك كوتي عضوي، شنو هما المشاكل والمضاعفات اللي يقدروا نلقاوهم الناس اللي كيتوتروا بزاف، الناس اللي كيعيشوا دي سيتوياسيون دو ستريس. الوغ العضو الاول اللي غادي نهضروا عليه هو الدماغ ولا الجهاز العصبي. دونك الناس بحيث دي سيتوياسيون ديال القلق وديال التوتر وديال العصب كتزيد من افراز هرمونات الضغط النفسي، لي هرمون دو ستريس، نورادرينالين، لادرينالين اكسيتيرا. دونك كيتفرزوا بواحد الكميه اللي كبيره في الدم ديالنا. دونك هاد الافرازات اللي كتكون كبيره وهاد الكميات اللي كتكون كبيره كتؤدي بطريقه سلبيه وكت كت كت كتكون كتكون عندها مضاعفات. الوغ باغ اكزومبل كتاثرنا على واحد العضو كاين في المخ اللي هو ليبوكومب. هاد العضو ولا هاد العضو اللي كاين عندنا في الدماغ ديالنا، الدور ديالو هو كيجمع المعلومات في الذاكره. داكشي علاش كتلقاو الناس بزاف اللي كيعيشوا حاله ديال التوتر ما عندهمش التركيز، ضعف التركيز، ضعف الذاكره، كينساو في ساعه، توجور ستريسي، يعني ما قادرينش يكابتيو دي سيتوياسيون. هادشي ناتج على ديك الكميات الكبيره مفرزات ديال لي هرمون دو ستريس. ايضا كتاثر على خلايا الدماغ، بحيث خلايا الدماغ كتصيبها بالضمور، الخمول، ما كيبقاوش الخلايا العصبيه ما كيبقاوش يفونكسيونيو بطريقه سليمه. هذا من جانب. من جانب ثاني الناس اللي كيعيشوا حاله التوتر والعصبي لو ستريس كيكون عندهم واحد الصعوبه كبيره في تقييم المواقف بشكل منطقي. يعني كيتحطوا في دي مواقف دي سيتوياسيون اللي ما كيقدروش يفرزوا بيناتهم. دونك كتشوفهم كيديروا نابورت كوا، اي حاجه يقدروا يديروها، يقدروا يتصرفوا بطريقه غير منطقيه اللي الناس تقدر تفهمها بشكل غير صحيح. الوغ وكيقوموا ايضا بدوك ما كيقدروش يخزنوا. كاين بعض المواقف الايجابيه في الحياه، بيان سور اي واحد عنده مواقف ايجابيه، عنده مواقف زوينه في الحياه ديالو، ما كيقدروش يخزنوها في الذاكره تالمو كتاثر عليهم المواقف السلبيه كتغلب على المواقف الايجابيه. وهذا الشيء كيلعب كونتر، كيكون كونتر الدماغ ديالنا. الوغ والحاجه اللي يقدروا يوصلوا ليها والحاجه اللي خايبه بزاف والحاجه اللي غراف هادشي كامل، انه مع الزياده ديال التوتر، مع الزياده ديال القلق، مع الزياده ديال الستريس كيتزادوا هاد الهرمونات، كيتزاد الافراز ديالهم. دونك كتزاد الاصابه بديبرسيون، الكآبه بما يسمى. دونك ملي كنوصلوا لديك ليطاب ديال الكآبه سي غراف، il faut consulter un médecin, un psychiatre surtout. يعني كتكون العواقب ديالها وخيمه، كنكون وصلنا لواحد ليطاب اللي فريمون خايبه بزاف. دونك الفو لا سواني فريمون بيان باسكو سينو غتكون المضاعفات ديالها وخيمه. العضو الثاني اللي جينا نهضروا عليه اللي هو الجهاز العضلي. الوغ مع الزياده ديال التوتر ولا مع التوتر كتوتر لينا حتى العضلات. الناس اللي كيعيشوا التوتر اي لو ستريس كتكون عندهم ديما تشنجات، ديما كيقولك كان عندي الم في الرقبه ديالي، في الظهر ديالي، في الرقبه، في الظهر، يعني كيكونوا الام اللي كتكون انسيبورطابل. تشنجات سيرتو مع الصباح، سيرتو الصباح الباكر، يعني الناس كتفيق مع الصباح كتفيق مدقدقه، كتفيق يعني كتفيق عيانه، كتقولك انا لا فيق من النعاس وكنحس بتشنجات، كنحس بالام، ما فهمتش شنو واقع. داكشي يعني السبب ديالو هو التوتر والستريس.
والناس اللي كتعيش عاوتاني التوتر ديما كيكونوا عندها دي سيفالي، ديما ستا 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 ستا، كتقول لك ضرني راسي ضرني راسي ضرني راسي ضرني راسي. هذاك الشيء من المضاعفات، داكشي يعني من تاثير ديال القلق على العضلات، هما اللي كيسبب لنا داكشي. الوغ ثالثا تاثير ديال التوتر النفسي على القلب، لو كور. القلب ديالنا هو واحد المضخه اللي كتكون خدامه ديما دائمه العمل، كتزود الاوعيه ديالنا بالاكسجين. مع التوتر الدائم كتزيد المخاطر بالنوبه القلبيه، وذلك راجع لمجموعه من الاليات البيوكيميائيه. الوغ الغده الكظريه ولا كما كنقولوا لها حنا بلا غلاند سورينال كتفرز لنا لا نورادرينالين، هرمون دو ستريس. المهم كتفرزوا هاد لا نورادرينالين، هو واحد الوسيط كيميائي، اون سبستانس شيميك اللي كتزيدنا من تكوين ديال خلايا الدم البيضاء في النخاع ديال العظم. الوغ كتقوم ايضا بنقل واحد الترسبات الدهنيه اللي كتكون عندنا في الدم ديالنا من الجدران ديال الاوعيه الدمويه لمجرى الدم، وهاد الترسبات تقدر تؤدي لنا الى سد الشرايين الكامل بما يؤدي الى ارتفاع ضغط الدم، السكتات الدماغيه لي زافيسي. فريمون هذيك ملي كتوصل يعني فريمون وصلنا لواحد ليطاب لي خايبه بزاف، لي زيطاب لي زافيسي. دونك الفو فيغ اتونسيون بزاف لهاد المضاعفات كاملين، حيت حاجه كتجبد حاجه وحاجه كتجبد حاجه وحاجه كتجبد حاجه. دونك الفو فيغ اتونسيون. الوغ العضو السابع هو الاذن. الوغ كيتسبب لنا التوتر والقلق، كيأثرنا على الجهاز المناعي، وايضا يمكن يأثرنا حتى على الاذن الوسطى. الوغ على داكشي علاش ديما كنسمعوا الناس اللي كتكون معصبه، كتكون توتر العصب، ديما كيقول لك ودنيا كيضروني، كنسمع التخرشيش في ودنيا. دونك هادشي راه من المضاعفات ديال التوتر والعصب والقلق. الوغ خامسا من بين المضاعفات ديال التوتر النفسي هو الديابيت، نسبه السكر في الدم. الوغ كاملين عارفين بان الانسولين هو واحد الهرمون كتنتجو لنا البنكرياس، لي سيلول الفا دو البنكرياس ديالنا كينظم لنا مستويات السكر في الدم. داكوغ. الوغ بحال ستريس والقلق والعصب، الهرمون دو كورتيزون كيقلل من التاثير ديال هاد الانسولين، والنتيجه ديالو هو زياده ديال نسبه السكر في الدم. دونك داكشي علاش الناس اللي كتكون متوتره وكتكون معصبه اغلبيه ديالهم كيبقاو يعني حتى لي زيتاب الاخرين كيتصابوا بمرض السكري. سادسا العضو اللي غادي نهضروا عليه هو العين. الوغ التوتر والقلق والاعصاب والخوف وهذا الشيء كامل كيزيد من ضغط العين الداخلي. العين الضغط ديال العين كيتزاد بهذا التوتر بهذا الشيء كامل، وذلك بالاصابه ديال العصب البصري لو نير اوبتيك كيتقاس لينا بهذا الضغط ديال العين. الوغ من المضاعفات ديالو هو الاصابه بواحد المرض اللي كنعرفوا كاملين هو الماء الازرق، اللي كيؤدي الى ضعف الرؤيه ويقدر يؤدي لنا الى العمى، لا سيسيتي. دونك فو فيغ اتونسيون. الوغ سابعا من بين الاعضاء اللي تقدر تقاس لنا بسبب التوتر وبسبب العصب هما المعده ولا الامعاء. دونك داكشي علاش الناس ديما اللي متوترين كيكون عندهم تشنجات، ديما كيقول لك عندي المصارن، عندي كرشي كضرني، عندي حموضه، عندي يعني داكشي راجع لهذا التوتر التوتر لو ستريس وهذا الشيء كامل. دونك هادو هما الاعضاء اللي كيتقاسوا بحال التوتر النفسي. كما قلت في البدايه ما كاينش شي واحد كيتحكم في هذا الشيء، يعني يكذب عليكم شي واحد اللي يقول لكم لا خاصك تنسى، خاصك ما تعصبش، خاصك ما ديرش، خاصك ما ديرش. ما كاينش شي واحد ما كيتعصبش، كلشي كيتعصب. كطيح دي سيتوياسيون اللي ضروري واحد لا رياكسيون خاصها تخرج من الانسان. الا ما درتش واحد لا رياكسيون ما غاديش تسمى انسان، ما غاديش تسمى انسان طبيعي. ضروري كتحط دي سيتوياسيون خاصك تعصب، خاصك تخرج داكشي اللي داخل ديالك. واحد الحاجه ما عجبتنيش خصني نعبر عليها، مي كنحاول نتحكم في داكشي لو ماكسيموم. ما نكونش عاوتاني كنتعصب في ساعه، ما نكونش عاوتاني من داك الناس اللي غنتعصب وغادي نبقى واحد لا بيريود طويله باش نقدر ننسى، ولا نبقى جو سي با بيني وبين راسي لا علاش وهادي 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 وما نعش وجو سي با كوا وكنبقى نتعصب غير بوحدي. واحد يكون مهم
شويه ونحاول نخلق واحد لا زون كونفور ديالي، واحد لو سيركل ديالي. نحاول نشوف الحاجه اللي كتعجبني نديرها باش نحاول ننسى واحد لا سيتوياسيون، نحاول ننسى العصب، نحاول ننسى مشاكل، نحاول ننسى لو ستريس. كما قلنا المضاعفات ديالو خايبين بزاف، دونك خاصك تحكم فيه من الاول، باسكو سينو لا بقيتي حتى وصلتي لا ديبرسيون واحد ليطاب اللي هي يعني تيرمينال، ماشي تيرمينال، المهم واحد ليطاب لي فريمون خاصها اون بريزون شارج سبيسياليزي بزاف. يعني صعيب باش ترجع. الوغ من الاول نحاول نتحكم في هاد الاعراض، وكما قلنا نحاول نتحكم شويه في لا رياكسيون ديالي. كما قلنا نحاول نكري واحد لا زون كونفور ديالي، شي حاجه كتعجبني غادي نديرها باش ننسى، جو سي با، كل واحد عنده لي لوازير ديالو، كل واحد عنده. نحاول نخرج دو فوا بار سيمين، نحاول نسمع موسيقى، نحاول ندير دي تروك اللي كيعجبوني باش نقدر ننسى داكشي، وباش نقدر داكشي ما يتراكمش، باسكو لا ديبرسيون شنو لا ديبرسيون هو واحد التراكمات، كيبقى داكشي يتراكم نهار على يوم على يوم على غدا على غدا على غدا على غدا، حتى فريمون كتصاب، كتوصل لواحد ليطاب اللي خايبه. دونك من الاول نحاول نتحكم فيه. كما قلنا راه ما كاينش واحد كيتحكم في الاعصاب ديالو كاملين، يعني مني انا وكلشي، يعني كلشي ما كاينش واحد كيتحكم في الاعصاب ديالو. ضروري غتجيك واحد لا سيتوياسيون خاصك ترياجي. دونك باش ترياجي، باش فريمون غترياجي وتنسى، هادشي كما كنقولوا. وكنتمنى نكون فتكم بشي حاجه. اون اتوندون دي تيم اخرين، شي واحد لا بغى يهضر له على شي تيم ولا شي حاجه، جو سي با عنده دي كيسيون، مرحبا. ولا بروشين ان شاء الله. تصبحوا على خير لي زامي.